بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته ليوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ويقول الإنسان وإذا ما مت لسوف أخرج حيا أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. يخبر سبحانه وتعالى عن مقالة الإنسان الكافر في إنكاره للبعث، فيقول: ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. سؤال يسأله هذا الإنسان الكافر بالبعث المنكر له مستبعدا هذا، يعني مستنكر ومستبعد. أإذا ما مت لسوف أبعث حيا مرة ثانية، أخرج وأكون حيا. وقد كان العرب جميعا المشركون مطبقون على هذا الاعتقاد في أن الموت هو نهاية الأمر وأنه لا حياة بعد موت. وقالوا: وإذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا. وقالوا: وإذا ضللنا في الأرض أئنا لفي خلق جديد. وقال: وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال: من يحيي العظام وهي رميم. فهذه مقالة الإنسان الكافر: من يحيي العظام وهي رميم، يعني لا أحد، حتى الرب إن كان على الرب استعظموا على الرب أن يحيي العظام وهي رميم. فهذه مقالة الإنسان الكافر: أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. فهنا الله تبارك وتعالى رد هذه المقالة وبين بالبرهان الساطع بأنها مقالة تقوم على الجهل، فاستبعاد هذا واستنكار هذا الأمر والظن أن الله لا يقدر هذا. فقال: أولا يذكر الإنسان، هذا الإنسان الكافر، أنا خلقناه من قبل ولم يكن شيئا. أوجدك الله تبارك وتعالى أيها الإنسان من العدم، لم تكن شيئا، لم تكن شيئا موجودا، ووجدت بكل هذا، بكيانك، بحواسك دي. فإذا مت وردك الله تبارك وتعالى أن يعيدك. هذا في الموازين أسهل، لأن إعادة الأمر الذي كان موجودا في الأساس لا شك أنه أسهل من إيجاده أصلا ولم يكن موجودا. فقال: أنت لا تذكر أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يكن شيئا. وهذا إبطال ورد يعني قاهر، ما هناك يعني رد لهذا الأمر. فهذا برهان ساطع. قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا، من الذي يعيدنا؟ قل الذي فطركم أول مرة. فالذي فطركم أول مرة يستطيع أن يعيدكم. هذا أمر لا يمكن رده. قال جل وعلا: فسينغضون رؤوسهم ويقولون متى هو قل عسى أن يكون قريب. فهذا أمر يعني بل نخذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق. فهذا أمر يبطل، يعني هذا الرد وهذا البرهان يبطل يعني هذا الباطل الذي يقوله الكافر. ثم الله تبارك وتعالى أتى بالبرهان الجديد، وهو إخباره وإقسامه سبحانه وتعالى وحلفه، يقسم الرب أن هذا لا بد أن يكون. قال: فوربك لنحشرنهم والشياطين. وربك يا محمد، يقسم الله بذاته العلية سبحانه وتعالى وأنه رب محمد. قال: فوربك لنحشرنهم
حشر الجمع، يعني لنجمعنهم باللام كذلك المؤكدة، والنون نون التوكيد الثقيلة، فوربك، فهذه الآية جمعت هذه المؤكدات، القسم من الرب الإله سبحانه وتعالى الغني عن أن يقسم، ولكن الله يقسم لبيان أن هذا حق، وليقطع يعني أدنى شيء من الشك ممكن أن يكون عند الإنسان الكافر. فوربك، وباللام كذلك لا، والنون المؤكدة لنحشرنهم، والشياطين يحشر معهم الشياطين، وذلك أنهم هم من أسباب إضلالهم، والشياطين المتمردين، وهنا متمرد الجن الذين تمردوا يعني على الله تبارك وتعالى ولم يؤمنوا بالله وسعوا في إفساد يعني هؤلاء، وهم الذين نشروا يعني هذا الشر في أولاد آدم. ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا، نقلا الله تبارك وتعالى إلى صورة هؤلاء المكذبين في مشهد من مشاهد الذل والخزي والعار لهم يوم القيامة. ثم لنحضرنهم بعد الحشر وإخراجهم من قبورهم حول جهنم التي هي هذه البئر العميقة، السجن الذي سيسعهم ويسع يعني آلهتهم كلها وكل ما عبدوه، حول جهنم جاثين. والجثي هو الوقوف على الركب، ما يقف على قدميه منتصب، وإنما يقف على ركبتيه، تبقى ركبتيه رديت في ديت، وهذا حال الذليل الخاضع المتطامن ديت، حول جهنم جاثين على يعني ركبه. ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا، نزع الإخراج بقوة، يعني يخرج الله تبارك وتعالى من هؤلاء من كل شيعة جماعة، أيهم أشد على الرحمن عتيا، كل أمة وكل ديت اللي هم عتاتها مجرموها اللي هو قوادها إلى الشر، يجعلهم الله تبارك وتعالى أئمة، كما قال الله تبارك وتعالى في قوم فرعون وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار. فهذا إمامهم، إمام القوم المقدم لهم في الإجرام، هو يكون هنا يكون أمامهم. ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. العتي يعني العناد والعلو والزيادة في القسوة والبعد عن الحق. فهذا العاتي القاسي الذي قد عسى واشتد شدة عظيمة في إنكاره للبعث وعناده، هذا يكون هو يعني مقدم القوم. ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا. يقول نحن، الله تبارك وتعالى معظما نفسه سبحانه وتعالى، أعلم بالذين هم أولى بها صليا، وذلك أن الله تبارك وتعالى قد كان قائما على كل نفس بما كسبت، فما في نفسك أن تكسب شيء إلا والله تبارك وتعالى قائم عليها مشاهد لها سبحانه وتعالى. فالذين هم أولى بها صليا، أولى بأن يصطلوا بالنار، يعني يقاسوا حرها ويكونوا فيها. الله أعلم يعني سبحانه وتعالى بخلقه كلهم بمن يستحق دخول النار فيعني يلقيه فيها سبحانه وتعالى. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا. ثم أقسم الله تبارك وتعالى قسما فقال وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. وإن منكم أيها المخاطبون جميعا كفارا ومؤمنين، وإن منكم إلا واردها إلا لا بد أن يرد النار. كان على ربك حتما، كان هذا حتم على الله. الحتم هو الأمر الذي لا بد أن يكون المحتوم المقضي المفروغ منه، الذي لا بد أن يكون مقضيا، يعني أنه واقع وقوع لا شك فيه. وهذا الورود أصله هو حضور الوصول إلى الماء. يقول ورد الماء يعني أتى،
والصدور هو الرجوع. فالورود هو المجيء إلى يعني الأمر، والصدور هو الرجوع عنه. إلا واردها يعني إلا حاضر عندها وآتي عندها. فهل واردها داخلها، وأما واردها حاضر فقط ومنصرف عنها؟ ابن عباس يعني يفسر الورود بأنه الدخول، ولكنها لا تضر المؤمن، ثم يخرج الله تبارك وتعالى منها يعني العباد المؤمنين ويبقي فيها الكفار. وبعض السلف من الصحابة كابن مسعود رضي الله تعالى عنه يفسر الورود بأنه العبور من فوق النار على الجسر وصولا إلى الجنة. وهذا التفسير هو الذي تؤيده يعني الأحاديث التي جاءت في أحاديث يوم القيامة. فإن النبي أخبر بأن النار تقرب للناس وهم في المشهد، تأتي ديت يقول ثم يعني تقرب النار فيها 70,000 زمام، في كل زمام 70,000 ملك يجرونها يأتون بها إلى الموقف، كما قال جل وعلا: وبرزت الجحيم للغاوين، برزت أظهرت. وما كان غائبا من وصف هذا النار خلاص يصبح رأي العين، تكاد تميز من الغيظ، فيرون النار وهي تكاد تتميز من الغيظ، يعني تلهفا وشوقا لأن يأتيها أهلها الذين يكونون فيها عياذا بالله. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ثم يضرب الجسر أو الصراط على ظهراني جهنم، يعني من طرف من جهنم إلى الطرف الآخر، الطرف الذي فيه الموقف إلى الطرف الآخر الذي فيه الجنة. وهذا الجسر هو ينصب لأهل الإيمان فقط، وأما أهل الكفر فإنهم يريدون النار جماعات أفود ليدخلوا من أبوابها، كما قال جل وعلا: يوم يدعون إلى نار جهنم دعا، والدع الدز. وقال: فيؤخذ بالنواصي والأقدام، يؤخذ بنواصيهم وأقدامهم ويلقون في النار. هذه من صور الدخول. وقال: وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها فألقوا فيها عياذا بالله. فهذا صورة دخول يعني أهل النار فيها، أنهم يدفعون، يأتون جماعات ثم تدفعهم الملائكة وتدزهم إلى أن يتساقطوا فيها. وقد جاء في الحديث أيضا أن الله تبارك وتعالى يقول: كل من كان في أول الأمر كل من كان يعبد شيئا فليتمسك به. فكل الناس كانوا يعبدون ما يعبدوا من هذه الآلهة الباطلة، تصور لهم آلهتهم ويأتي يتمسكون بها، ثم يدفعون ويتساقطون في النار عياذا بالله. الشاهد أنها هذه النار لها 7 أبواب، لكل باب منهم جزء مقسوم. أما أهل الإيمان فإنهم يبقون في المحشر في النهاية، ثم بعد ذلك يقول النبي: يضرب الصراط على جنبتي جهنم. فقال الصحابة للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، ايش الصراط؟ صفه لنا. فقال صلى الله عليه وسلم: دحض مزلة. دحض، والدحض الذي يعني زلق، الذي لا تستقر عليه القدم، أي قدم تقع عليه لا تستقر. قال: الدحض مزلة، تزل القدم لا تثبت عليه خطاطيف وكلاليب. الخطاف هو هذه الحديدة المعقوفة التي تخطف كما الشأن هذا في هذا الذي يستخدمه هؤلاء الحمالين، فإنه مع خطاف يخطف به الحمل، إذا كان حمل من التبن أو القطن يخطفه ليحمله أو هذا الذي يضعه الجزار ليعلق به اللحم. قال النبي: خطاطيف. وأعطى النبي تصوير لها، قال مثل شوك السعدان. أتدرون ما شوك السعدان؟ قلنا لهم النبي: إنها شوكة عقيفاء تكون من نجد، شوكة في نجد اللي هو السعدان، ولكن هذه الشوكة تكون تعقف. قال النبي: غير أنه لا يعلم عظمها وكبرها إلا الله. هذا الخطاف، خطاف الصراط،
لا يعلم أحد كبره وعظمه إلا الله. وهذه الخطاف تحت الصراط، يعني يسير السائر فوق الصراط والخطاف من تحته، لا يدري متى ينطلق إليه الخطاف. ثم يؤمر الناس بالعبور، والناس يعبرون بحسب أعمالهم، كما قال النبي صلوات الله وسلامه عليه: فيعبرون منهم من يعبر كالطرف وكالبرق وكأجاويد الخيل والركاب. كالطرف يعني لمح البصر، يعني في لمح البصر يكون قد عبر. والبرق في كذلك كلمحة البرق، شوف سرعة البرق كيف يكون بأقصى المكان، وإذا برق خلاص يتصل ضوءه، فكذلك كالبرق. وكأجاويد الخيل والركاب، الخيل الجيدة في العدو والركاب الجيدة، طبعا الركاب دون الخيل. وأخبر النبي بأن منهم من يمشي ومنهم من يحبو ومنهم من يمشي خطوة ثم يقع خطوة، فالناس على حسب أعمالهم. ثم تأتي هذه الخطاطيف والناس عمل الخطاف. يخبر النبي صلى الله عليه وسلم قال: فناج مسلم، يعني يعبر ولكنه يكون سليما من كل خدش. ومخدوش ناج، يعني ينطلق إليه الخطاف من تحت الصراط فيخدشه ولكنه لا يلقيه في النار ويسلم، فيكون في خدش. وهذا بحسب برضو أيضا يعني ذنبه. ومكدوس على رأسه في جهنم، هذا يأخذه الخطاف ولكن يلقيه عياذا بالله في جهنم. فهذا العبور عن الصراط هو الورود، هذا الذي فسر به ابن مسعود رضي الله تعالى عنه وطائفة من السلف معنى قول الله تبارك وتعالى: وإن منكم إلا واردها. قال الورود هنا إنما هو مجيء للنار، ولكنهم يعبرون عنها، يعبر أهل الإيمان عنها، فيسلم منهم من يسلم ويقع منهم من يقع، اللي هم من عصاة المؤمنين، وهؤلاء يخرجون منها بعد بشفاعة الشافعين ثم بشفاعة أرحم الراحمين سبحانه وتعالى. وإن منكم إلا واردها، قال جل وعلا: كان على ربك حتما مقضيا. يعني هذا الأمر حتم، لا بد أن يكون مقضي، لا بد أن يكون، كما قال جل وعلا: لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. وهذا خطاب للكل، هذا خطاب للجميع، لأهل الإيمان وأهل الكفر. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. يعني والله لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم، سؤالهم عن شكر النعم. فهذا قسم الرب تبارك وتعالى، هذا قسم الرب تبارك وتعالى، وأن كل أحد لا بد أن يرد النار. ثم قال جل وعلا: ثم ننجي الذين اتقوا. ينجي الله تبارك وتعالى أهل التقوى. فعلى قول ابن عباس: إنهم يردوها يدخلوها ثم يخرجهم الله تبارك وتعالى منها. وبالقول الثاني أن الذين يعبرون عن الصراط ينجيهم الله تبارك وتعالى الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. نترك الظالمين فيها جثيا، جاثين فيها على ركبهم عياذا بالله في النار. والذين يمكثون فيها مكثا لا ينقطعهم أهل الكفر والعناد. وأما من يتساقط من أهل الإيمان فإنهم يخرجون فيها بشفاعة الشافعين، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: حتى إذا فرغ الناس أي من الصراط يقول: ما أنتم بأشد مناشدة لي في الحق استبان لكم من مناشدة المؤمنين ربهم يومئذ، يقولون يا ربنا إخواننا كانوا يصلون معنا ويصومون معنا. يعني يستجير ويستغيث المؤمنون بربهم سبحانه وتعالى ويستشفعونه جل وعلا في إخوانهم الذين سقطوا عن الصراط. يقول: يا رب إخواننا كانوا يصلون معنا ويصومون معنا، كانوا معنا بالمسجد ولكنهم وقعوا عن الصراط. فيقول لهم الرب تبارك وتعالى: اذهبوا فمن وجدتم في قلبه مثقال دينار من إيمان فأخرجوه. وعند ذلك الذين عبروا هؤلاء لا تضرهم النار بعد، فيدخلون النار ويتعرفون على من في هذا الوصف اللي هو في قلبه مثقال دينار من إيمان فيخرجونه. فقال الصحابة: رسول الله كيف يعرفونه؟
شلون يعرفوا هذا اللي وقعوا؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم يعني إن النار تأكل من ابن آدم كل شيء، يعني في جسمه إلا مواضع السجود، بس مواضع السجود هؤلاء لأنهم سجدوا لله عز وجل فلا تأكل النار موضع السجود، هي الوجه واليدين والركبتين والقدمين، فيعرفونه، يعرف أن هذا فلان صاحبه وصديقه وأخوه الذي كان يصلي معه ويصوم معه، وفي هذا الوصف الذي وصف الله تبارك وتعالى فيه هذا درهم مقدار الدينار من إيمان، فيخرجون، لكن يبقى في النار غيرهم فيرجعون مرة ثانية يستشفعون الرب تبارك وتعالى، يقول يا رب إخواننا كانوا يصلون معنا ويصومون معنا، فيقول لهم ارجعوا، فمن كان في قلبه نصف دينار من إيمان فأخرجوا، فيخرجون من ينطبق عليه هذا الوصف، ويبقى فيها أناس ويظلون على هذا النحو يستشفعون الرب سبحانه وتعالى حتى يقولون في نهاية المطاف أي ربي أو أي ربنا لم يبق إلا من حبسه القرآن. خلاص النار فرغت من أهل الإيمان ولم يبق إلا من حبسه القرآن. فمن حبسه القرآن ممكن أن يكون من حبسه القرآن اللي كتب عليه القرآن الخلود، اللي ذكر الله تبارك وتعالى بأنه باقي فيها بقاء لا ينقطع، وهؤلاء هم أهل الشرك والكفر، إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. فهؤلاء المشركون الذين ماتوا على الشرك فهؤلاء حكم الله المقضي أنهم مخلدون فيها خلودا لا ينقطع، فهذا معنى. أو من حبسه القرآن أن يكون القرآن قال إنه خالد فيها إلا أن يشاء الله تبارك وتعالى، خالد فيها كقول الله تبارك وتعالى ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. فالشاهد أنهم يقولون بعد ذلك يعني يا رب لم يبق إلا من حبسه القرآن، وهذا ينصرف أول ما ينصرف على يعني الذين ماتوا على الشرك والكفر عياذا بالله. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا على ركبهم في النار عياذا بالله. ثم بين الله تبارك وتعالى حال هؤلاء المفتونين من الكفار المكذبين بالبعث، قال وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. وإذا تتلى عليهم آياتنا هذه المقروءة بينات واضحات مبين الحق ومبطلة لهذا الباطل الذي هم عليه من الكفر والشرك، فهذا الباطل الذي هم عليه من إنكار البعث أي بيان أعظم من هذا البيان الإلهي في إبطال هذه العقيدة، لكنهم بعد ذلك ينصرفوا عن هذا، ينصرفوا عن هذه الآيات البينات ويغشوا ويغروا بما هم فيه من النعمة، فيقولون أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. أي الفريقين اللي هم أهل الثراء والجاه ومن الملأ، وهم هؤلاء دائما هم المعاندون للرسل كفار، والذين آمنوا بالنبي صلى الله عليه وسلم يعني في أول الأمر كانوا من فقراء الناس ومن ضعفائهم ومن سقط الناس عبيد وكانوا ينظرون إليهم بنظرة الاحتقار، فيقولون أي الفريقين نحن ولا أنتم؟ نحن لكم الكفار ولا هؤلاء المؤمنين؟ خير مقاما في الدنيا، دور وقصور وبناء وأموال وجاه ونساء وأحسن نديا. أحسن ناديا، نادي هو الملتقى الذي يلتقون فيه لمسامرتهم يعني حديثهم وندوتهم. فأولئك طبعا المؤمنين ما كان لهم هذه الدور الواسعة وهذه القصور وهذه الأموال وهذا النادي البيوت يعني هذه المفتوحة، فيقولون أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا، ويستدلون بما هم فيه هو من هذه النعمة والجاه والأبة التي هم فيها أنهم على الحق والخير، وأن الله تبارك وتعالى قد لما اختصهم بهذا الذي اختصهم به في الدنيا فهذا لمحبته لهم ولإكرامه لهم، ولما حرم هؤلاء من هذه المتعة الدنيوية فلبغضه لهم ولإبعاده عنهم، فكيف يكونون هؤلاء هم أهدى منهم وأنهم وفقوا للخير أحسن منهم؟
فاغتروا بهذا، اغتروا بما هم فيه. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا قل لهم أي الفريقين، يعني نحن أو أنتم، خير مقاما في هذه الدنيا وأحسن نديا. قال جل وعلا ردا على مقالتهم هذه كذلك وشبهتهم في أن الله تبارك وتعالى ما أعطاهم هذا إلا لمحبته لهم وإكرامه لهم، وما حرم هؤلاء الفقراء إلا ليحرمهم كذلك كل خير. ما دام حرمهم من هذا الخير فكذلك لا يمكن أن يكون يعني يعطيهم الهداية. يقولون هؤلاء الذين من الله عليهم من بيننا، كيف يكون؟ قال جل وعلا وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا. وكم العددية الكثيرة، يعني قرون كثيرة أهلكنا، أهلك الله تبارك وتعالى بأنواع الهلاك، بغرق كقوم نوح، بالريح العاتية العقيم كما أهلك الله عاد بالصعقة والصرخة، كثمود بشواظ النار والحجارة السجيل وأفك القرى كما صنع الله تبارك وتعالى بقرى لوط بيوم الظلة، كما فعل بأهل مدين. فقد أهلك الله تبارك وتعالى قبلهم من قرن جماعة، سموا قرن لاقترانهم ولأنهم يعيشون مقترنين في وقت واحد. هم يعني هؤلاء الذين أهلكهم الله أحسن أثاثا ورئيا. الأثاث ما يعني يصنعه الإنسان ليكون يعني رفقا له من الفرش والمقاعد والأرائك وكل ما يبثه الإنسان في بيته للارتفاق به، فرشهم وستائرهم ومراكبهم في قل مين اللي الله تبارك وتعالى يخبر بأنه أهلك أقوام هم أحسن أثاثا من هؤلاء. يعني الأثاث الذي كان المجالس والفرش والمراكب التي كانت عند يعني قوم فرعون، أين هي مما عند هؤلاء قريش؟ فقريش مهما كانت والعرب مهما كانوا في دنياهم لا شك أنها كانت أقل كثيرا مما كان عند عاد وكان عند ثمود وكان عند الفراعنة. فدول كانوا أحسن منهم أثاث ورئيا، منظر وأبهة وفخامة. كذلك كانوا أعظم ديت، فقد كان عند الفراعنة المراكب الفخمة والجياد المطهمة ولباس الذهب وملابس الحرير والأبهة العظيمة والفخامة الكبيرة. فكان مرآهم في منازلهم وقيامهم وملابسهم أمر عظيم جدا، لا يمكن يعني لا مقارنة بينه وبين ما كان عليه العرب. فالعرب كانت أمة مهما كانت أمة أفقر كثيرا وأقل كثيرا مما كان أولئك عليه، وأولئك أهلكهم الله تبارك وتعالى. وكما أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا أي منهم ورئيا. ثم قال جل وعلا قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. قل لهم من كان في الضلالة، اللي هو في الضلال هذا النحو، ورد الحق بمثل هذه المقالات يعني السخيفة، يرد الحق بأنه ما يقدر الله يحيي مرة ثانية. يقول لك الله ما دام أعطانا في الدنيا إذا لابد أن يكون، لو كان هناك هذا، لو كان هذا هدى كنا نحن أولى به من غيره من هؤلاء الفقراء. قل من كان في الضلالة على هذا النحو فليمدد له الرحمن مدا. يمدد له المد الزيادة، فيزيده ويعطيه من هذا ويمده يعني ضلالة أكثر ومدة أكثر. فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون يوم القيامة من هذا الذي يعدهم الله تبارك وتعالى به من العذاب، إما العذاب يأتيهم بعد الموت وإما الساعة وهم أحياء، فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا في ذلك الوقت. لنا عودة إن شاء الله إلى هذه الآية في الحلقة الآتية.
نقف عند هذا ونصلي ونسلم على عبد الله ورسوله محمد، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.